Le quiz. مجموعة من الاسئله، مين جاوبني في كلمة وما غير برشا تخمام. شكون تعتبر اليوم احسن حكم تونسي؟ يوسف السرايري. احسن حكم في تاريخ تونس؟ يوسف السرايري، خاطر هذاك اللي خلط عليه. حكم تشوف عنده مستقبل باهي، واعد، شاب واعد؟ Pour le moment ما نشوفش. شكون اكثر لاعب كان يناقش؟ شكون اكثر لاعب كان يناقش؟ عمار جمل. لاعب calme برشا ما يناقش؟ المويهبي. مساعد كنت تحب تخدم معاه؟ برشا. سمي لي واحد. امين بارك الله، بالحسن النجار، برشا. C'est bon. مساعد ما تحب نوجه لهم تحيه، زوز مساعد ما تحبش تخدم معاه؟ ما فماش، اما بعد match l'Étoile و l'Espérance، طارق جلاسي. اقرب لاعب ليك؟ علي بن ناصر. خوك؟ بالطبيعه. بخلاف؟ ما عنديش ملاعبيه صحابي. اقرب حكم ليك؟ برشا. اقرب، اي سميني واحد قريب. لا، ما نجمش، يتغش. باهي، اقرب مسؤول ليك؟ مسؤول فيش؟ في التحكيم. الله يرحمه توفيق الوسلاتي. الله يرحمه. وفي النوادي؟ مسؤول في النوادي؟ اي. قبل سي جلال تقيا، رئيس جمعية ريان. جمعية ما تحبش تشد لها ماتشوات، ما تحبش؟ جمعية ما نحبش نشد لها ماتشوات، فماش، ما نتصورش فماش. جمعية تحب تشد لها ماتشوات؟ جمعيات الكل وخاصة الكبار. ماتش ما تنساش يقعد في بالك؟ نفاجئك. الرالوي وجريد التوزر. علاش؟ هذاك ماتش عديتو examen تاع première deuxième série. Deuxième série. علاش قعد في بالك؟ احسن performance عملتها. احسن ماتش شديته هذاك؟ اي، احسن ماتش. اصعب ماتش؟ ما فماش ماتش صعيب. اخيب ماتش؟ ما نسالش، اصعب ماتش جبنيانة ورديف. علاش؟ بلاش امن، احتجزونا في ال terrain هذيك، زفرنا بلاش امن. اخيب ماتش؟ ترجي والنجم الرياضي الساحلي. فريق ظلمته؟ ظلمت روحي. فريق ظلمته عن حسن نية معناها؟ يا عن حسن نية يا سيدي. برا شو كي انا قلت لك اخيب ماتش، ظلمت زوج جمعيات فيه الماتش هذاك. ظلمت زوج جمعيات، وظلمت روحي وظلمت العباد اللي جات تتفرج. غلطة ندمت عليها؟ غلطة ندمت عليها، normalement لا. أقوى جمهور في تونس كي تدخل الاستاد؟ ال Club. فريقك المفضل؟ باهي، خلينا نوضح النقطة هذه، أنا ولد جمعية ريان. وما نجمش نقول نحب جمعية ريان كهو، أما راني clubiste. تحب ال Club؟ ال virage. زفرت ال Club؟ زفرت، خسرت معاي. مع شكون؟ l'Étoile زاد. العام قبل بغداد بونجيح ثنائي. كانت هذه le quiz. Le quiz. في كلمة آخر سؤال، أمين، ما تنجمش تكون معناتها اليوم تصفي في حساباتك، عندك مشاكل مع شكون جاي تصفي فيها، معناها ما عندكش preuve على الكلام اللي كنت تقول فيه. باهي، اغزر لي، les preuves موجودين. باهي، ماشي نصفي في حساباتي خاطر لا نحب نرجع للتحكيم. يا سيدي، انا نمشي من بعيد. شنو هي مصلحتي انا كان باش نعمل مشاكل مثلا مع رئيس الجامعة وبرا هاو تنحى رئيس الجامعه؟ شنو باش يتبدل؟ بالنسبة لي انا شنو باش يتبدل؟ ما يتبدل شيء، الكورة نتاع تونس ما عادش تهمني. واضح. صفحة وتوينها. شكرا لك، يعطيك الصحة امين بن ناصر. بعد شوية نستقبلوا مروان تاج. Express FM.